فاير برو كمنتج جديد على السوق القطري كان لازم يتقدم بطريقة عن طريق خلق الحاجة عند المهندسين وعند المشاريع لاستخدامه، بالإضافة إنه هو تكنولوجيا جديدة وكان بيلبي المطالب اللي بيحتاجها السوق القطري في مجال مكافحة الحريق لبعض التطبيقات اللي كان من الصعب استخدام المنتجات الأخرى فيها. فاير برو يعتبر من الحلول المبتكرة الجديدة على مستوى العالم، بالإضافة لسهولة تركيبه عن مختلف الغازات الأخرى، إنه بيتميز إنه عنده فترة معايشة في الموقع تتعدى 15 سنة ولا يحتاج صيانة دورية مثل الغازات الأخرى. إضافة إلى ذلك إن الغازات الأخرى تحتاج متطلبات معينة في الغرف التي تحميها للتأكد من فعاليتها، وهو لا يتوفر مع فاير برو. فبالتالي العميل والاستشاري والمهندس اتجهوا لاستخدام الايروزول وفاير برو في هذه التطبيقات لسهولة استخدام تركيبه وسهولة فعاليته وقدرته على مكافحة الحريق بنفس الكفاءة إن لم تكن أفضل. شركة ايشيل تتعامل مع مختلف الشركات على مستوى العالم. ما يميز شركة فاير برو عن مختلف هذه الشركات هي الأشخاص الذين وراء المنتج، فهم يتميزون بالتعاون والابتكار وسهولة الاتصال والدعم الكامل المتناهي لوصول المنتج في أحسن قيمه إلى العميل والتأكد من رضا العميل طوال الوقت.